شكرا كثير. طمنيني، عجبتك؟ حلوة وبتاخذ العقل. بس هالغنية ما غنيتها لإلك. ما فهمت عليك. مو إلك. لكن لمين غنيتها؟ لوحدة كسرتي قلبها من كم يوم. رفيف. الغنية لهي البنت، وأنا غنيت هالغنية لرفيف لأنه رفيقتنا سيرين من كم يوم جرحت زميلتنا رفيف علنا قدام الكل وكسرت قلبها، ورجعت عادتها مرة تانية. وهلا رح نحل المشكلة بيناتهم بعيد ميلاد سيرين، لأنه هي قدام الكل رح تعتذر من رفيف، ورح نسكر على الموضوع. ما هيك سيرين؟ بيوم ميلادي تعمل فيني هيك؟ معقول؟ هذا شيء بسيط كتير قدام اللي عملتوه برفيف. وانت يا انسة نور؟ لك شو هذا يلي عملته يا مجنون؟ ما دخلك. وهي ما دخلها بأي شيء. سيرين ندمت كتير ومحت كل شيء موجود على النت. مانك منتبهة انك لهلا عم تكذبي من غير خجل؟ كلامها مزبوط. سيرين اجت لعندي وخلتني امحي كل شيء موجود. برافو عليك يا علي، برافو. انت خربت كل شيء، كل شيء. انت كسرت قلب بنت بتعشقك، لا وبعيد ميلادها. علي.